وليد الركراكي، مرحبا بك على هسبريس. الله يحفظك. السلام. اول سؤال وليد، اكيد شنو الاحساس ديالك وانت فرحتي 40 مليون نسمه وجلاله الملك، الكبير والصغير، كل شيء خرج الشوارع ديال المغرب باش يعيش هذه اللحظه؟ وصف لنا الاحساس ديالك انت دابا. واحساس لي باش تشرح الناس شنو كان عندك لداخل ما يمكنش. تشوف واحد النهار اللي عمرنا ما غاديش نساوه، اما staff technique اما اللعابه. بغيت نقول شكرا لسيدنا اللي كيدير علينا، على الكره المغربيه، على le sport en général، على بلادنا. صراحة شي حاجة اللي كبيره، هو اللي عاوننا باش نحطوا هذه الاضافة ونمشيو حتى لل demi-finale ديال كاس العالم، وفرحنا في الاخر باش جبنا القصار ومع الوالدين ديالنا، شي حاجة اللي عمرنا ما غاديش ننساو هذا الخير اللي دار علينا. وليد، واش كنتي كتوقع وصول المنتخب بكل صراحة الى نصف النهاية؟ اكيد يعني كنتي واثق في المجموعه، اكيد كنتي واثق اننا نقدروا نمشيو للدور الثاني، ولكن واش فكرتي شي نهار ان المنتخب يقدر يوصل لنصف النهائي؟ لا، حتى ال demi-finale. ما نكذبش، ما نقدرش نقول لك قبل la compétition غنقول لك غنمشيو لل demi-finale. بحق الثقة اللي كان عندي في هاد الفرقة والثقة اللي بغيت نحطي لهم، مشينا sans باش ما تكونش عندنا ديك le complexe، فهمتي؟ بغيت نحيد لهم ديك ال complexe وقلت لهم بعدا l'objectif غنمشيو دقه دقه، هي نخرجوا من les poules، نديروا اللي داروا هادو اللي خلونا نحلموا ديال 86، خصنا نعاودوها وما نمشيوش كاس العالم بحال اللي كنقولوا ديما، نخرجوا ب les honneurs ونقولوا كنا قرابين. قلنا هادشي خصنا نحيدوها من الدماغ ديالنا، والدراري تاقوا في هادشي. بحال اللي قلت لهم، on a rien à envier à personne، خصنا نمشيو بالثقة ديالنا وبالكره ديالنا باش نفرحوا الشعب ديالنا ونديروا شي حاجة اللي غتبقى في l'histoire. والدراري تاقوا في هادشي. on a beaucoup voyagé مع staff، on a beaucoup travaillé في la vidéo، في les Zoom meetings. الدراري صدعناهم في السيمانه، ديما في واحد المرة في السيمانة كنعيطوا واحد، كنبقاو الساعة كنوريو لهم les schémas tactiques اللي بغينا حتى هما باش يربحوا الوقت. والحمد لله، الله ما خايبناش في الاخر. le travail il a payé. بحال اللي قلت، c'était pas un miracle، درنا شي حاجة اللي كبيره. وملي كنا هنا ما كناش كنعرفوا ملي الشعب كان كيستنانا بحال اللي استنانا، وملي دخلنا الرباط شي حاجة اللي غتعاوننا في ال futur. علاش دابا الدراري بان لي عارفين ملي بعدا الشعب كيبغي الكره وكيستنى ملي الدراري يتقاتلوا، وملي كيتقاتلوا كيديروا لهم un accueil اللي كبير. donc voilà، غتعاوننا pour le futur ان شاء الله. نعم وليد، اكيد ان الاصابات كان عندهم اثر كبير على وليد الركراكي في المنافسة ديال كاس العالم. كيفاش كنتي كتعامل مع les blessures ديال la dernière minute؟ يعني شفنا بونو غاب حتى لاخر لحظه. شنو ال message اللي كنتي انت وصلتي مثلا للمحمدي في اخر الدقائق انه يدخل ويلعب titulaire ويلعب ربما احسن المباريات ديالو مع المنتخب؟ هو ال discours ديالي ديما، فين ما خدمتش، ما في le FUS ولا في الوداد ولا في دحيل، بالنسبة لي اي واحد اللي كيدخل في ال groupe معايا مهم، il est important، يقدر يدخل في اي توقيت. وكتشوفوا فين ما مشيتش ديما كندور فرقه والدراري كيلعبوا، يقدروا يلعبوا. ومنير تبارك الله عليه، parce que c'est un grand professionnel، كان déjà موجود، et c'est ça la qualité ديال هاد اللاعبه كاملين، كانوا موجودين باش ولا طرات شي حاجة يقدروا يحطوا الاضافة ديالهم. وهادشي اللي طرت مع منير. وتا قبل ملي ضيعنا لوزا، ملي ضيعنا تيسودالي، ماسينا، و surtout la blessure ديال امين اللي جات الحد وحنا كنا سافرنا، كنا وصلنا لقطر، ما كانتش سهله. زاروري جا في النهار الاخر، درنا كلشي باش يوصل عندنا. donc voilà، l'état d'esprit هو اللي كان مهم، والدراري دي عارفين ملي ولا بغينا نديرو شي حاجة كان خصنا نكونوا un groupe، وهادشي اللي طرا. نعم، يعني كل شيء في المباراة الاولى انتقد وليد الركراكي، ماشي كل شيء، واحد القلة قليله انتقدت وليد الركراكي. في المقابل شفنا الماتش ديال السعودية والارجنتين، يعني بزاف الجماهير المغاربة بداو كيفرحوا: رونار، رونار مدرب كبير، شنو دار، شنو دار. ولكن مع مرور المباريات تاكد ان ال message ديال وليد الركراكي اقوى من ديال هيرفي رونار. شنو السر؟ شنو الكلمات اللي كان كيقول للركراكي في les vestiaires اللعابه؟ لا، اول حاجة Hervé بالنسبة لي c'est un grand entraîneur وصاحبي، ديما كنتصل به بالتليفون، واحد اللي كيبغي المغرب. و d'ailleurs بغيت نشكرو parce que اللي قال قبل الماتش ديال فرنسا، ماشي يجي يقول لك انا مع المغرب وماشي مع بلادي، شي حاجة اللي كبيره. واللي دار مع السعودية شي حاجة اللي كبيرة حتى هي. حنا ماشي في les comparaisons، Hervé ولا انا ولا X ولا Y. انا اللي كيهمني هي الفرقة ديالي. وانا بحال اللي قلتي، مور ماتش ديال كرواسيا كان بزاف les critiques و on peut نقدروا نقبلوها. غير ديما بحال اللي كنقول، كتضحكني هاد les critiques في الخوا شويه، باش تجي مع مور كرواسيا وتجي ت critiquer، اما ما كتفهمش في الخدمة ديالك، اما ما كتفهمش في الكره، ولا كاين هادشي غير بعد من هاد ال domaine. خلي الدراري صغارين ولا الدراري اللي باغيين الكره، اللي باغيين يخدموا في هاد ال domaine، يخدموا ويديروها مزيان. انا اللي بغيت نصرد، بركة من هادو اللي باغيين يعيشوا بهاد الكره اللي كانت قديمة وكانوا كياكلوا بها. دابا الوقت هذا تبدل وبدلنا حنا باللعابه. كاين des jeunes اللي كيفهموا في الكره ويجيو يهضروا في الكره، وانا من الاول اللي نقدر نهز la responsabilité. ولا كنهضروا في الكره، نقدر نهضر الكره ونقدر نقول ديرت غلط. يمكن مع كرواسيا ديرت غلط، يمكن كان انا اللي كنت غلط. ملي كتلعب مع le vice-champion du monde، مع مودريتش، يمكن كان خصني نخرج نلعب الكره يمكن. بالحق في الاخر الله الحمد لله حتى لي الحق ديالي. طحنا مع troisième، quatrième place مع كرواسيا، donc بينات بلي كرواسيا ماشي فرقه صغيره. وغتعلمنا، انا تعلمت ويمكن هاد الصحفيين حتى هما غيتعلموا، وشي ناس اللي بحال اللي كنقول ما كانوش عندهم حتى هما النيه، يمكن غيتعلموا من هذا الشيء. اللي مهم هي المغرب. ديما كنقولها، ملي كنمشيو في واحد compétition خصك تمشي ب le cœur ديالك وتعطي ال maximum على بلادك، ومن بعد نتحكموا. ولا كنت خرجنا من le premier tour، غنجي بحال اليوم غنهضروا وتقدر تسولني علاش كرواسيا، علاش هادشي. حك مور الماتش الاول تجي دير la critique ودير ديك الضغط على الفرقة ديالك، بان لي c'était pas très correct، mais on l'a accepté. حنا كنا de toute façon concentrés، وانا كتعرفني ما كيهمنيش هاد les critiques. كندير الخدمة ديالي مع ال groupe ديالي. بالحق مزيان، انا غنتعلم وتا هادو غيتعلموا. من الكره خصك ديما ترد البال في الهضرة ديالك. وليد، شنو ال message ولا السر اللي شفنا بوفال يعني كيطلع كيرجع كي défendre مزيان، كي attaquer مزيان، حكيم زياش اللي ربما كانوا عليه ملاحظات دفاعية ولا كيدافع كيفزك التوني كما كنقولوا بلغه الكره، 90 دقيقة كيموت في ال terrain، كنشوفوا 90 دقيقة كل شيء كيطيح في الملعب من بعد نهاية المباراه؟ شنو السر ديال هذا الجو اللي خلق وليد داخل المجموعه؟ لا، ماشي غير هما الصراحه، parce que يمكن الناس ما كانوش مولفين يشوفوهم يدافعوا فحال اللي كيدافعوا. بالحق بحال اللي قلت، مشينا في واحد projet اللي هما اكدوا باش يدخلوا معايا، اكدوا ملي خصهم يديروا هذا الشيء. ماشي بحال اللي قالوا لا انا ما نقدرش coach. عارفين ولا بغينا نديروا شي حاجة اللي كبيره، اي واحد خصو يخدم. وحكيم الاول ورا l'exemple، سفيان ورا l'exemple، يوسف الناصري دار واحد الخدمة اللي الناس كيردوش البال من الخدمة défensive ديالو. كنت سمعت حتى شي واحدين مزيان، parce que مرة مرة خصك ترد لهم الدقة ديالهم، اللي قالوا لا باغي شي attaquant يدافع، نديرو شي stoppeur، نديرو ياميك ولا هادو، غير يبعدوا من الكره حتى هما ولا بغاو يهضروا هيدا الكره. اللي مهم باش دي les titres، باش تكون une grande équipe، خصك في le très haut niveau، ويبغيو ولا ما يبغيوش، من c'est le haut niveau، اي واحد خصو يخدم. والحمد لله سفيان ولا زياش ولا اي واحد اللي دخل، ابدي، يوسف، حمد الله، ملي دخل كاملين عارفين ملي كانوا خصهم يتقتلوا. c'est un bon message، ووراو ملي كيديروا هادشي النتيجة كاينه. وليد الركراكي، يعني من بين التفاصيل ولا الاسرار ديال النجاح ديال اي مغربي في الثقافة ديالنا هي رضا الوالدين والام. يعني شفنا دوك الرسائل، بوفال كيرقص مع الام ديالو، شفنا الاستقبال ديال جلاله الملك مع الامهات ديال اللاعبين، الام ديال وليد الركراكي. يعني كيفاش لعبتي على هذا العامل ديال العاطفة والام المغربية باش انها تازر اللاعبين في وسط المونديال، لانهم كانوا كيمشيو كيشوفوا يعني de temps en temps اللاعبين الامهات ديالهم؟ واول حاجة حنا بعنا على هذا الشيء، بغيت نقول شكرا سي فوزي القجاع والجامعه، parce que في الاول ما كانوش غيجيو العائله، وديرنا واحد اجتماع مع الرئيس، وفي الاخر اكدنا ملي يمكن العائلة ولا جات معنا في قطر تقدر تعاوننا. كتعرفوا لاعب مغربي مهم العائلة ديالو تكون قريب منه. ودير يمكن شي غلط، parce que هضرنا غير على الوالدين، بحال كان حتى les femmes de joueurs، حتى الاولاد اللي مهم، parce que bien sûr كاين الوالده، كاين الوالد، mais حتى المراة كاينه. كاينين اللي ما كيردوش البال، بحال المراة حتى هي كتكون مع la pression ديال الراجل ديالها وكل شيء. donc voilà، ديك l'esprit de famille اللي بغينا نوريو الشعب المغربي هو هذا. حنا ما عندناش شي حاجة اللي تقدر تربح بلا العائلة ديالك. Derrière chaque joueur كاين une famille. كان الوالدين، كان المراه، كان خوتو، كان ولادو. Et هذه عاونتنا، bien sûr عاونتنا ومزيان. Je pense qu'on a montré une bonne image للعالم ملي voilà الشعب المغربي، c'est un peuple qui est proche et qui a besoin de l'esprit de famille. نعم. نقطة أخرى، كان l'hymne national. ربما كانت انتقادات كبيرة في العهد السابق على بعض اللعابة ما كيغنيوش l'hymne national، الناخب الوطني ما كيحسش ب l'hymne national. شفنا وليد الركراكي أول واحد، يعني كنشوفوك في ال terrain يعني كتعيش مع l'hymne national، نقلتي هذا الشيء لجميع اللاعبين. شفنا الغالبية حافظاه، اللي ما حافظاش l'hymne national كتعيش معاه. يعني كيفاش انت تعاملتي مع l'hymne national في المونديال؟ لا، بحال اللي كنقول للدراري، ماشي شي حاجه، ومزيان سولتي لي على هادشي. كاينين اللي كيبغيو يغنيوها، كاينين كيخلوها عندهم. C'est les émotions. بحال اللي كنقولوا، هذه في اي بلاد كتشوف شي واحد كيغني، شي واحد ماشي. علاش ما كتغنيهاش؟ ما كتعيش بها. كتشوفوا حكيم par exemple كيشد عينو، كيعيشها وكتدخل عنده، c'est sa concentration. اللي مهم هي بحال اللي قلت الدراري، voilà كنلعبوا على واحد الشعب، كان l'hymne national ديالنا. انا في الاول ملي بديت في المنتخب ما كنتش كنعرفو، مع الوقت بديت كنتعلم l'hymne national. حتى هما درنا لهم في البيت ديالهم en phonétique l'hymne national باش ماشي يعلموها بالصحه، بالحق بشوية بشوية يشوفوها يعلموها، وان شاء الله شي نهار نجبروهم كاملين يغنوها. ولا واحد ما غنيهاش ماشي مشكل، ولا كيعيشها هو لداخل. اللي مهم كيبغي بلادو، وملي كيجي بعدا مع l'équipe nationale، ça veut dire بعدا كيصيفط un message ملي déjà كيبغي بلادو. اللعابه المنتخب الوطني الغالبية ديالهم عندهم احلام. كاين اللي عنده الحلم يلعب في المونديال، يلعب la CAN، ياخذ ليه شي titre مع l'équipe nationale، وكاين الحلم ديالو انه يقدم شي حاجة للمغرب ويدخل عند سيدنا جلاله الملك محمد السادس. Les appels اللي كانوا كيجيوكم من بعد les matchs في الدور الاول contre l'Espagne، contre البرتغال، يعني كيفاش انتم كلاعبين وطاقم تقني كنتوا كتلقاو هذه الاتصالات ديال جلاله الملك؟ وديما شوف، سيدنا لينا ماشي حتى انا واحد اضافه اكثر. هو ملي خرج الشارع دار شي حاجة اللي ما يمكنش بالنسبة لينا. كنا لهي في قطر وقلنا سيدنا تبارك الله خرج مع الشعب باش ي fêter la victoire ديالنا، وهذه حطتنا واحد الفرصة اللي كبيره اللي ما يمكنش. ولا كنتي شفتي الدراري في l'hôtel وكل شيء، ملي قالوا شفتوا سيدنا خرج الشارع، خرجنا سيدنا، شي حاجة اللي عمرها ما تشافتش. وملي كتقول سيدنا كيفرح مع الشعب ومعنا، شي حاجة اللي الصراحة غتبقى في le cœur ديالنا وفي la mémoire ديالنا اللي غيبقى حياتنا كامله. نعم. وليد، يعني كانت القصة ديال النيه، الكلمة ديال النية وتضرب في الباره وتخرج وراس l'avocat، يعني ثلاثة الجمل دارت بزاف في les réseaux sociaux، وربما كانت بحال قلنا واحد المحرك ديال اللعابه وتحفيز ديالهم كل ماتش باش انهم يقدموا. انت كيفاش لعبتي على le message، surtout في les conférences de presse ديال l'avant-match، l'avant les matchs؟ كيفاش خدمتي على هذه الكلمات باش ماشي فقط تحفز اللعابه، باش كذلك الصحافة والجمهور المغربي؟ لا، انا ديك النية اللي خرجت زعما كناكد بها، اما ماشي شي حاجة اللي بغيت نديرها بحال publicité ولا شي leitmotiv. كنامن بها، وتقدر تسول الدراري اللي كانوا معايا في الفوس ولا في الوداد. ملي عشت في المغرب وخدمت في المغرب شفت بزاف د حوايج، وعندنا بزاف les qualités حنا المغاربه، بالحق عندنا تا بزاف les défauts. ملي كنهضر على ديك النية بغيت نسرد واحد ال message بحال هذا الشيء ديال كرواسيا ولا قبل ملي شبرت الفرقه. المشكل ديال مرة مرة ديال المغربي، مرة مرة عنده شي حاجة اللي هنا مرة مرة خصو يحيدها، surtout حنا مسلمين وحنا مربين، normalement عندنا très bonne éducation، بحال مرة مرة هاد الشيطان بحال اللي كنقول اللي عنده مرة مرة كيربح على كل شيء. كنعرف كاينين شي وحدين يقدروا يبغيو بلادهم يخسر باش واحد ما ينجحش، وتقدر ترى على المغرب ولا على الخدمة ولا على شي حاجه. وملي هضرت على النية بغيت نسرد غير شي message غير في هاد Coupe du Monde بعدا، غير كون مع بلادك ودير نيه، ومن بعد ولا بغيتي تذبحني غير ذبحني، بحال دير ديك النية غير في ديك compétition، نشوفوا فين غتجيبنا. ولا درتي النية يمكن الكره اللي كانت الله غيكتب لك غتدخل وغتخرج الدار، يمكن غيحيدها لك وغيعطيك النجاح. والحمد لله هادشي اللي طرات، ما كنقولش درناها بالعاني، بالحق انا كنامن بزاف ب les ondes positives و négatives. ملي كاينه النيه، ملي كاين الناس باغيين يديروا الخير، ملي كاين الناس كيتفاهموا، الله كيسهل. هادشي اللي كنعرف، والتربية ديالي هي هادي، والحمد لله هادشي اللي عطانا الله وفرحنا الشعب هيدا، ويمكن ولا جمعنا الشعب على هاد le leitmotiv، مزيان مزيان لينا، والمغرب هو هذا اللي كنعرف انا. نعم، كانت النية وكان واحد ال message اخر ديال تضرب في الباره وتخرج. ضربات المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، اكثر من اربعة المرات ضربات في الباره وما تماركاتش. واش هذا الشيء اللي وقع مع ال message ديالك عاونك وحفز اللعابه وعطاهم الثقة في وليد والكلمات ديالو؟ Bien sûr، ماشي مع المغرب، عرفتي، مع الوداد كنت à peu près le même management. وكنعقل مع بالوزداد ملي لعبنا في Champions League مع الجزائر، مع الجزائريين هنا في كازا، في الدقيقة يمكن 85 ضربوا ال poteau بالراس. Donc ديما كنقولها، خصك شوية الزهر في الكره، بحال الزهر ما كيجيش هيدا، كيجي على justement على les ondes positives. الدراري باغيين يربحوا، باغيين يتعاونوا، خدموا عليها. وملي كتخدم وكتبغي صاحبك وكتبغي عائلتك وكتبغي دير، انا الحمد لله normalement الله كيسهل. على هادشي يمكن ضربت اربع مرات لبرا. كان كذلك ربما في المباراة الأخيرة، يعني شفنا التحكيم كان في المستوى طيلة الدور المجموعات، في الدور ربع النهائي ثم النهائي أمام إسبانيا، لكن ربما في الدور نصف النهائي أمام فرنسا كانوا ملاحظات، يعني بشهادة الحكام، ربما ركلة جزاء ديال بوفال، كذلك ركلة جزاء ديال سليم أملاح، شفنا كارطون ديال بوفال، شفنا الاحتجاجات ديال حكيمي في الاخر على انفانتينو. واش حسيتوا براسكم تظلمتوا في المونديال؟ تظلمنا بزاف، فهمتي. انا ما كنمشيش في الظلم، كنقول اي واحد عنده حقه في الاخر. ديك les erreurs d'arbitrage اللي جاو، كانوا يقدروا يجيو في الاول وما ندوزوش، جاو في ال demi-finale. يمكن شي حاجة اللي غنتعلموا بها، يمكن شي نهار غنربحوا بهاد les erreurs d'arbitrage تاعنا. Pour moi، بالنسبة لي ça s'équilibre. اللي غنقول، الجامعة دارت الخدمة ديالها. مور ماتش تشكاو la FIFA باش توري لهم اللي المغرب ما غاديش يبقى ساكت. وفي الاخر واخا كان يمكن حتى بينالتي ما غاديش ندوزو، ما كتبناش نمشيو ال finale. خصنا نقبلوها، خصنا نشوفوا علاش في le terrain ما درناش le maximum باش ندوزو. ما كانش هاد بينالتي بحال يمكن الصراحة بهاد بينالتي يمكن الماتش كان غيتبدل. هاك هي هذه l'histoire ديالنا، كانت خصها تسالي في demi-finale. غنتعلموا وخصنا نتعلموا بهذا الشيء باش نرجعوا plus forts ان شاء الله. نعم، في le dernier match ديال la troisième place، يعني شفنا مجموعة اللاعبين جداد، الياس الشاعر، زاروري، لاعبين اللي عمرهم ما لعبوا شاركوا في هذا الماتش. واش كان ممكن ان l'équipe nationale تلعب على la troisième place وتجيبها؟ كيفاش فكرت انا في هذا الماتش؟ فكرت ندير la meilleure équipe possible. والصراحة كان خصني نلاعب الدراري اللي ما دخلوش، اللي ما لعبوش Coupe du Monde، بحال الشهير، بحال زاروري، بحال قنوس، شي دراري اللي كانوا extraordinaires، extraordinaires في ال groupe، ما كيلعبوش، كيشجعوا الدراري، كيتقاتلوا. وانا كنشوف حتى l'avenir، je préfère finir quatrième وحتى تلحق الدراري اللي كانوا معنا رجال وتقاتلوا. و en plus c'est pas des joueurs qui sont moyens، c'est des très bons joueurs، كانوا يقدروا يلعبوا قبل. Donc زعما كانت جات هي هادي. وفي هذا الماتش ما كتبناش حتى مع كرواتيا، ما دخلناش في الماتش في الاول. بالحق درنا très bon match quand même. بالنسبة لي كان خصني حتى القنوس عنده 18، خصني نوري له الثقة اللي المغرب عندها عليه، زاروري تا هو وشهير. Mais c'est des choix اللي كندير، j'ai aucun regret. انا بالنسبة لي درنا كلشي باش نساليو troisième ودرنا مع هاد groupe، وبالنسبة لي كاملين لعبوا اما رضا. والصراحة في راسي كان ولا ما كانوش les blessures ديال داري وياميك اللي زربوا عليا ندير les changements، كنت غندخل حتى رضا، ندخلو 5 دقائق الاخريه باش اي واحد يلعب في Coupe du Monde، parce que هاد groupe هو اللي عاوني باش نوصل لل demi-finale، وكان خصهم اي واحد يلعب Coupe du Monde. نعم، سي وليد الركراكي، في نهاية الحوار ديالنا معك كاين واحد الفقرة نعطيك اسئلة سريعة وتعطينا اجوبه تكون سريعة الا سمحتي. الطاقم التقني، بن محمود والطاقم كامل، شي كلمة عليهم. الصراحة on est une famille، عاونوني بزاف. مورايا ماشي غير الناس كيشوفوا ركراكي، بالحق مور ركراكي كاين جامعه، كاين staff technique، كاين اللي كيخدموا من الصباح حتى الليل، les chargés matériel، la communication، staff médical اللي داروا واحد الخدمة اللي كبيره، les administratifs، تا واحد البنت بحال نزهه كيفاش كتخدم في l'organisation ديالنا، ça nous facilite beaucoup de choses. جلول تا هو. Donc voilà، اي واحد اللي خدم معنا، nutritionniste، يمكن نسيت شي واحد، بالحق اي واحد مهم مهم. اللي درنا ماشي كاين les joueurs هما اللي مهمين، ومن بعد كان كلشي اللي موراهم هما اللي كانوا معنا في قطر. نعم وليد، من بعد المونديال سمعنا البرازيل بغات وليد، سمعنا الاتحادات الاوروبية بغات وليد، واش هذا الكلام صحيح؟ البرازيل يبغيو مغربي، وبعدا مزيان mais مغربي داروا مغربي، هذه اللي كيامني انا. كيبان لي هاد البلاد هادو كيديروا ديما واحد من البلاد ديالهم. مزيان ملي حنا دابا بدينا نثيقوا في اطر وطني. انا مغربي كندرب الفرقة ديالي، عندي contrat مع الجامعة وراني فرحان فرحان بزاف، وعندي un objectif مع الجامعة ومع اللاعبه، وما نقدرش نمشي tant que ما وصلت هذا l'objectif، وهذه اللي كيامني. من بعد اي واحد عمري ما حبعته، الحلم ديالي هو ندرب في l'Europe. donc voilà، مور l'expérience ان شاء الله l'équipe nationale، ملي غنحتاج الجهد ديالي كامل، وان شاء الله ولا كتبنا الله نديو شي حاجة بعدياتنا، ان شاء الله نشوفوا الحلم الثاني ديالي. L'objectif ديالك مع l'équipe nationale؟ وهي نديو Coupe d'Afrique ان شاء الله. اسستي المبدا العائلة اللي اسستيه في الوداد، اسستيه في المنتخب، كيفاش درتي لها وليد؟ لا، ماشي بحال بحال. مع الوداد كانت حاجة اخرى، كان عندنا مشاكل، كان ما نقدروش ن recruter والجمهور وتجمعنا درنا عائلة باش نوصل les titres. هنا ماشي بحال العائله، بحال الجو درنا. ملي دابا اي واحد خصو يفهم لي voilà، المنتخب elle est au-dessus de اي واحد، واي واحد غيتقاتل على البلاد، واكثر مع عائله. حنا بلاد واحد، بلاد واحد. جيتي من العيون، من طنجه، من كازا، من الرباط، من زيتي في الطاليان، في l'Australie، حنا مغاربة مغاربه. On est un peuple plus, on est une famille, mais on est un peuple uni, إن شاء الله. C'est ça le plus important. نعم وليد، تكلمنا على وليد، تكلمنا على اللاعبين، على الطاقم التقني، ولكن كاين واحد الشخص اللي ربما عانى بزاف ديال الانتقادات في السنوات الماضية وعطى الثقة لوليد وعين وليد مدرب ديال المنتخب الوطني المغربي، فوزي القجع. شنو تقدر تقول ليه من هذا المنبر هذا؟ اول حاجة اللي كيدير على الكره المغرب c'est extraordinaire. كيبغي الكره، كيبغي بلادو. حتى واحد اضافه لي في ديك ces dernières années اللي كبيره، اما في les installations، اما في l'équipe nationale، حتى les jeunes، شفتي حتى الفوتسال، حتى ال beach soccer. donc voilà، bravo عليه. صراحة انا فرحان parce que هز واحد ال risque اللي كان كبير، يحيد واحد المدرب قبل la Coupe du Monde ويجيبني انا ويثيق فيا. donc voilà، j'espère que je lui ai rendu الثقة اللي حتالي، وهذه اللي كان كيامني. ماشي كنت خايف، بالحق كنت ما كنتش باغي نديرو غلط والناس يبداو يقولوا له درتي غلط ملي جبتي وليد. donc voilà، ولا فرحان، انا فرحان بحال اللي كنقول. نعم، شي رسالة للوليدات اللي ما مشاوش معاك la Coupe du Monde، بحال الاخوة مايي، بحال الكعبي، شفنا منهم اللي تقلق وشفنا منهم اللي تقبل بروح رياضيه، شنو تقدر تقول لهم؟ والصراحة بحال اللي قلتي، كاينين اللي قبلوها، واحد بحال رحيمي، بحال ايوب، برافو عليه. الصراحة صار لي message، ما انا يمكن درت واحد الغلط، بالحق je l'assume. يمكن خصني يمكن نعيط لهم ملي درت la liste، بالحق la pensée ديالي، ومازال اليوم كنقول ما ديرش غلط. ملي عندك la semaine d'après عندك Coupe du Monde، ما عندكش l'énergie والوقت ضيعه باش tu expliques aux joueurs اللي ما غاديش يمشيو علاش ما مشاوش. donc كنت concentré على la Coupe du Monde باش نديرو le résultat ديالنا، وقلت مور la Coupe du Monde غنعيط لهم كاملين، وغنعيط لهم كاملين، وما مازال مع ال projet. الحق ملي كتكون entraîneur و sélectionneur، surtout sélectionneur، ça veut dire il faut sélectionner. درت les choix ديالي باش ندير احسن groupe باش يمشي le plus loin possible في la Coupe du Monde، و pour le moment ça m'a donné raison. هما je peux comprendre، داروا les qualifications. بحال اللي كنقولوا، غنعاودها باش pour le futur يعرفوا، y a pas une place d'assurée في l'équipe nationale، وماشي علاش درتي les qualifications راك عندك la place ديالك. اللي مهمة c'est les meilleurs du moment، c'est les meilleurs اللي كيشوف المدرب يقدر يعاونهم في التوقيت. ومرة مرة كنديروا غلط، مرة مرة عندنا الحق، mais اللي مهم هو المغرب، المغرب au-dessus de n'importe quel joueur. وهو ال message اللي نقدر نتصرد. بحق ولا ظلمت واحد يسمح ليا، وكان غير الله وانا اللي عارفين علاش درنا هاد les choix، وخصهم يقبلوها، علاش هذه بلادهم، والحمد لله. نعم، le niveau ديال حمد الله، ربما كانوا انتقادات على حمد الله، وكان واحد le message زوين من بدر بانون. ربما شفناك في واحد التصريح سابق ملي كنتي فاتح الرباطي عاتبتي على السلوك ديالو، ولكن رغم ذلك رجعتي وعيطتي l'équipe nationale وشكرك بزاف. شنو تقدر تقول لنا على هاد جوج لعاب؟ لا، عبد الرزاق، الناس كيقولوا جبت عبد الرزاق parce qu'il y avait une pression populaire، c'est pas vrai. اللي جبتو parce que كنت كنامن يقدر يعاونني. Après voilà، des fois ça marche، des fois ça marche pas. عبد الرزاق bien sûr، ونقدر نقولها وقلتها له، كنت كنتسنى منه اكثر. بالحق voilà, c'est le football. الحق كيعطينا في ال groupe كان irréprochable, تقاتل, كان مع الدراري. من بعد sportivement هو ولا بحال شي واحدين كنا كنتسناو منهم كثر, mais c'est le football. ان شاء الله pour le futur يعطينا شي حاجة احسن من هذا الشيء. Mais voilà, درت les choix على l'objectif اللي كان عندي, على les profils اللي كنت باغي وعلى بانون. بدار صراحة ديما كان عزيز عليا ملي كان في الرجاء, وقلتي والتصريح ديالي في ديك التوقيت هذا je l'ai assumé. بالحق بحال اللي كنقول, moi les joueurs ما كنشوفش, نقدر ندابز مع واحد, نقدر نتقلق, بحال ملي كندير un choix ما كنديروش على شنو طرا ولا كيعجبني ولا ما كيعجبنيش. هذا الشيء ملي كتهضر على ديك les frères ماي ولا على رحيمي ولا على ايوب اللي عزيز عليا, mais à un moment donné انا ما كنديرش le social ولا ما كندخلش, كنشوف اللي يقدر يعاوني. وبانون كنت كنشوف هذا الولد مع كلشي اللي طرا, ما كانش عنده الزهر في 2018, تحيد من Coupe du monde, le CHAN, جات له ديك الكوفيد في الاهلي, في الاخر حيدو هيدا, وكان خصو شي واحد يعاونو. وديما كنقول واحد اللي مظلوم ولا تقدر تعاونو. وانا حسيت في هاد la Coupe du monde درت un choix humain وتا كويري, parce que ملي دخل صراحة بدر بان ملي كان عنده بلاصتو مع ال groupe وما حيبنيش. هادشي اللي كنت فرحان parce que رد لي هاد الثقة وكان كيستاهل على la carrière اللي دار في البطولة ولا على برا, يجي معنا ال Coupe du monde ويعيش هاد l'expérience هادي. وليد, اخر سؤال, وكنشكرك على قبول الدعوة ديال هسبريس. رسالة لكرة القدم الوطنيه. وحنا يعني شفنا في السنوات الاخيرة واحد التقدم كبير. المنتخب الاول وصل demi-finale ديال كاس العالم، المنتخب ديال كره القدم داخل الصالات يعني ولا كينافس المدارس الكبيره. شفنا كره القدم النسوية تطورات مع المنتخب الوطني، مع الجيش الملكي. شفنا الموندياليتو مرة اخرى غيكون في المغرب، وهذا يعني مناسبة قلنا كذلك شي كلمة على فريق الوداد الرياضي. قراءتك لكرة القدم المغربية في هذه السنوات المقبله؟ وعندك واحد الشرف كبير ملي كتسافر على برا في l'Afrique ولا بحال ملي كنا في قطر. دابا ديالنا ال Maroc في la carte du football mondial و continental. من بعد بحال اللي كيقول لي الرئيس ديما ديال الجامعه, il faut ne plus reculer, خصنا نشوفوا ديما القدام. c'est un message اللي كيعجبني. Alors حتى حنا في l'équipe première, بحال حتى في les équipes de jeunes, حتى في les clubs, نبقاو خدامين باش نبقاو في هذا المستوى. وهذا المستوى هادي, هذا le niveau هو اللي غيعاوننا باش شي نهار ان شاء الله نديو encore plus de titres ونكونوا ديما في les meilleures équipes du monde ان شاء الله. الوداد الموندياليتو؟ ايوا غنكونوا معاهم. بحال اللي كنقول, اي فرقه اللي qui représente le Maroc احنا معاهم, مع الجيش في Coupe d'Afrique, كيما الرجاء ملي كانت كتشارك في Coupe d'Afrique ولا في Champions League, احنا معاهم. وشرف كبير ملي كنشوفوا فرقه مغربية اللي كتطلع على الراية المغرب، وهذه اللي كيهمنا حنا.